What you gonna do with it? وبعد عناء طويل ولما انطفر البربري بالليل ظلت صاحبته بحيرة تقول انا بعدني صغيرة، وهي على البربر بخوفه وحيل هواي ملهوفة، وتقول انا اريد اشوفه ايش صار وياه، وهو ولا داير بال شلون يرقم هاي وشلون يذب ذيك حجاية، وخل نشوف وش صار وياه. البربر الزاحف صرت من الحب حيل اتدمرت، فرحان بروح صدق، وانا كلش مختنق من البنات الأرشرات، ما حد بقد انتظر يم البنات الأرشرات، وخاف اموت بمعركة وتبقى روح معلقة، وخاف اموت بمعركة وتبقى روحي معلقة بزحف البنات. يما يما عليك الله لا تموت وتقطع عني الصايا، يما ترى من تروح مني، يما ما ينحمل وني. الله لا ينطي، الله لا ينطي الفرق بيننا، ويش خلانا نموت اثنين. حبيبي بربور وينك؟ والله لا انا جبار نفسي مو ولك. وينك حبيبي؟ وينك؟ وين عفتنا؟ وين عد؟ وينك؟ ولك وينك؟ والله مشتاقة لك والله. لا مو هو اي هذا. ولك حبيبي بربوري، اوف ربي، ولك ليش عفتنا ورعد؟ لك ليش عفتنا وحدي؟ حرام عليك ولك، مو انا احبك. شو وداك للمعركة؟ اوف ربي. بيكم ايش فيها، بيكم ايش فيها، ما خسرت حظي ادري ما بيكم، ادري ما بيكم خير وما بقيت، خير وما بقيت. يما عمت عيني على زينين، يما يما وحلال غبان والطربان الف لما، يما الوليد عازة عازة، يما صوتك على صوت السلام مش عيني عليهم حيل. وهذه كانت نهاية قصة البربر الزاحف. نتمنى أنها نالت إعجابكم، وإذا أعجبك هذا الجزء من هذه القصة طقنا بلايك واشترك بالقناة إذا ما مشترك، وانشر الفيديو بكل مكان. وإذا عجبتكم هيك قصص قولونا بالتعليقات حتى نستمر بيها. وياكم كان. أمير الريحاني. في أمان الله.